هكا الرئيس. حتى واحد ما تيخفى عليه بأن المغرب يعد القاطرة الإقليمية في مجال الصيد البحري. التوفر على واجهتين بحريتين، امتداد توصل 3500 كيلومتر، ثروة سمكية ضخمة ومتنوعة، واللي في بعض الحالات كتدفع بالبلاد للمرتبة الأولى عالميا في الإنتاج وحتى في الوفرة، كالسرديل والأخطبوط اللي كيستحوذ فيهم المغرب على ما يقارب 80% من الاحتياطي العالمي. ولكن قبل هذا الشيء كله، وعد الحر دين عليه، وانا وعدتكم نبوح لكم بسر الحفرة اللي صورنا فيها نهاية الحلقة الأولى. في أواسط القرن الماضي قاموا العديد من الشركات العالمية بالتنقيب في هذه المنطقة بحثا عن بعض المعادن ومن أهمها البترول. أكدت الدراسات أن هذا الموقع كيستوفي جميع الشروط، فأقيم هذا المنجم، تم الحفر إلى عمق 350 متر، حتى اكتشفت الشركة المسؤولة أن الموقع دون أهمية، فتم التخلي عن المشروع. الماء الموجود هنا هو عبارة عن ماء البحر. حاولنا مع بعض الأصدقاء تربية الأسماك في أحواض داخل الحفرة، ولكن كل المحاولات باءت بالفشل. الدعوة مفتوحة لأصحاب الرياضات القصوى أو لي سبورز اكستريم للاستفادة من هذا الموقع. ايوا فرجونا. على بعد 40 كيلومتر جنوب مدينة أكادير كتواجد قرية تيفنيت اللي لجأ لها الإنسان منذ قرون، بحيث كتوفر له كل الظروف المواتية لمزاولة أنشطة الصيد، من مخابئ لتخزين الأمتعة، شاطئ ذو طبيعة هادئة على العموم باش يرصوا فيه القوارب بأمان، والأكثر من هذا تواجد الأسماك على اختلافها بكميات محترمة. خوتي خواتاتي السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في حلقة جديدة من معك الرئيس. هذه الحلقة كما شفتوا غادي تاخذنا في أول مرحلة مدينة ولا منطقة تيفنيت. ما يمكنناش نزوروا هذا المكان بلا ما نتوقفوا على الجمالية ديالو، الخصوصيات ديالو وطريقة عيش البحارة في هذا المكان. اللون الأزرق هو الغالب على المنظر هنايا، من زرقة المحيط مرورا بزوارق الصيد حتى الأبواب والنوافذ، وما كينافسوا إلا فواكه البحر اللي تشهرت بها المنطقة من حيث الجودة والأثمنة المناسبة. السلام عليكم. كيدير خويا؟ السلام عليكم جميعا. كيدير مولاي؟ بخير؟ مزيان؟ كيدير الجو؟ الله يبارك. شاد بابا. المفروض بخير. الله يحفظك. الله يحفظك. تصوب لي شي قهوه ديال الصباح من يديك. مرحبا. الله يرحمك الوالدين. شكرا. مرحبا بك. ميرسي مون امي. حضراتك. الله يرحم الوالدين. راه ودي الله يرحم الوالدين، الله يسقيك من عنده. ميرسي مون امي. ميرسي. ايوا قول لي، كاين شي بحر ولا والو؟ الحمد لله موجود الخير. كتدخل؟ ما كندخلش، وكان عندي خوتي كيدخلوا كلشي بحريه. الوالد اصلا حتى هو بحري. بسم الله ما شاء الله. الوالد بحري من الابل ديال القصبه. فين هم؟ الدراري كلشي دابا في البحر. داخلين لداخل؟ داخل واحد ديك شويه دابا الجوج جونس يلاه تيدخلوا. هاد لي بانس اللي كيبانوا لي هنا ديالاش هادوك؟ هذا ديال لومار، الكراب ديال لومار شتيهم. لي بانس ديال لومار. تبارك الله. قداش لومار اللي غادي يكون البانس ديالو هادي؟ كاين كبير، كاين صغير، كاين ديال 4 كيلو، كاين ديال 5 كيلو، كاين ديال كيلو ونص، ديال 2 كيلو، حتى 4 كيلو. حتى 4 كيلو. وهنا كتصيدوه؟ لا كيجيبوا الدراري كامل، اغلبيه تيجيبوا لداخل بيان سور. كيديروا لي ديك الشركه اللي تيجيبوا بالشباك. الشباك تيجيبوا بالشباك. هذاك لاكاز قليل كيديروا في جهه الجنوب بزاف. بسم الله ما شاء الله. لا الجنوب هنا مزيان، لكن الخير موجود. عجبني التفاؤل ديال هذا السيد، وبصراحه كاين علاش. التدابير اللي اتخذوها المسؤولين باقامه سوق السمك عطات الاكل ديالها، بحيث الرئيس ولا كيلقى التراكتور كيتسناه على الشاطئ باش يخرج ليه الفلوكه، مخزن مخصص يجمع فيه المعدات ديالو كشباك الصيد والموتور ديال الفلوكه والماء الصالح للشرب، وكذا فضاءات لتسويق الغله ديالو. والأهم من هذا هو العشيشات القديمة
تطورات إلى منازل صغيرة كتوفر ظروف مثالية لراحة أصحابها أو بعض السياح اللي كيزوروا المنطقة، وبذلك طريقة مباشرة أو غير مباشرة كترجع بالمنفعة للأهالي. Bonjour madame. Bonjour. Comment ça va? Ça va bien, merci. Alain n'est pas là? Alain, non, il a dû repartir en France car chaque année, il rénove donc une forteresse médiévale. Oh, oui, je connais son métier. Voilà, dans le centre de la France, et donc il est parti là il y a quelques semaines. Il m'a appelé en renfort pour que je le remplace sur cette très bonne chose. Sur cette plage, voilà. Excellent. Proposez toujours du bed and breakfast? Oui, tout à fait. Donc c'est vrai que Alain a monté donc cette maison d'hôte. C'est une maison d'hôte effectivement. Donc vous avez des chambres à l'étage pour des clients qui souhaiteraient découvrir le village. On propose des formules avec petit déjeuner. Après vous avez Othman qui s'occupe. Ma fille Maïmouna. Voilà. Voilà. Maïmouna, tu fais un petit bisou? Tu dis bonjour. Bismillah, mashallah, tu es magnifique. Tu es très très belle. انت ولد هنايا؟ ساكن هنا والوالد ديالي الوالد ديالي بحار هنايا. داكور. دونك انت عندك التاريخ ديال المنطقه. التاريخ ديال المنطقه. داكور. وشتيها كيفاش تبدلات، كيفاش ملي كانوا الناس بوحديتهم الصياده كيجيو يحطوا شويه الوقت هنا. علاش كانوا كيبنيو لك الشات هنايا؟ كيحطوا فيهم الماطر الماطر الفلايك ولا الشبك ولا شنو وكلشي كيحطوا فيهم كلشي. داكور باش يبقاو ولي دابا شويه فاش داروا لهم هذا المارشي ديال الحوت تحولوا كامل البحريه اللي هي. اللهم لك الحمد. مزيان سهل عليهم. كيطلع التراكتور كيدي الفلوكه وكيدخلوا كلشي في المغازان. مزيان وعندهم الماء تما عندهم كلشي. ودابا المشكل هو هنا هو الضوء والماء. اي بان وي اون سور ان روشي فوق من صخره. هذا هو المشكل اللي هنا ما كاين لا ضوء ولا الماء. الضوء كنخدمها لي بانو سولي الطاقه الشمسيه. واش نوريك واحد هذا عجبك هو على حساب الماء. عندنا هنا واحد البير. ما يمكنش. اشرح لي علاش. البير والماء ديالو حلو. ويلي راح ناخذ من صخره صح. صخره وباقي حلو حيت دابا لا اله الا الله. الماء شحال مترو؟ 7 متر اللي كان فيه دابا. با لوان. وديال الشريط. سي. ملي كتطلع الماريه هنا فين كيوصل الماء؟ كيوصل عندك الباب؟ الماريه لا مره كتوصل في الماريه الكبيره. او نقي نظيف. غادي نشوفوا. بسم الله ما شاء الله. حلو رائع. واش حلو والله الا برافو. صح. والله العظيم الله سبحانه وتعالى ما تنسى حتى واحد. تري بيان. يلا اخويا وريني ديك لا تيراس، راه هي علاش كنجي نشوفكم انايا. كان حماق على ديك لا تيراس عندك. تفضل. ميرسي. Avec un grand pincement dans le cœur, mais j'ai d'autres étapes qui Bien m'attendent. sûr, d'accord. Je vais y aller. Ça nous a fait plaisir, Hicham. مرحبا ما شربت عندنا والو. La prochaine, Inch'Allah. مرحبا شكرا. Merci beaucoup. Madame, ça m'a fait plaisir de vous rencontrer. Également. Tabarakallah, Ça a à été la un petite. plaisir. Et à très Merci. prochainement, Inch'Allah. Inch'Allah. Merci beaucoup. Merci à vous. بصراحة هادشي كيفرح. هاد المرة من المرات القلال اللي كنحسوا بأن الرئيس ما كانش ضحية تطور، بل استفاد وطور الحياة ديالو إلى الأفضل في انتظار أن يقتديوا مناطق أخرى بهذا المثال الرائع ديال العقل والتدبير. على أيين وصل عليا الوقت، الرئيس حسين كيتسناني في ولاد النمر. على بركة الله. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. الرئيس كبير. كي داير اخويا؟ بخير. لاباس عليك؟ صحيح خيرين؟ كلشي زوين؟ هانية. وتبارك الله الرئيس المستقبل. كي داير؟ الرئيس الصغير. اش اخبارك؟ كلشي بخير. الله كيجي حوت.
شويه شويه شي بلاغات بليغات شي بلاغات الحمد لله. السرقانه ما كاين شيء لا ما كاينش بلا ما نجربوا عليها. لا بلا ما نجربوا ان شاء الله. غناخذ من عندك الساروت ديال لاكروت، غنمشي نبات ان شاء الله تما، وكالعاده في الفجر تهود عندي ونتوكل خمسه على راني الله. تما عندك. اللهم يسير. الله يرحم الوالدين. دينا والديك. مرحبا. غدوه ان شاء الله. ان شاء الله. تبارك الله عليك. مرحبا شكرا. ظروف الوصول لهذه المنطقة صعيبة شوية. من بعد الطريق خاصك 5 كيلومتر ديال البيست و2 كيلومتر الأخيرة اللي كتنعدم فيها تقريبا الطريق، ما عدا بالنسبة للناس اللي عندهم المركبات رباعية الدفع بسبب الرمال. حنا دابا في ولاد النمر، هذه المنطقه كيعيطوا لها الاهالي القصيعه. هنا الظروف الجيولوجيه نادره ورائعه. عدد كبير من الاسماك، محميه ديال ابو منجل الاصلع او لي بيشوف. ما غنقولش لكم كثر من هذا الشيء، غادي نقضيو الليله هنا ان شاء الله، وغدا نوريكم هذا الشيء كله. انا بدا كيجيني البرد، هوريزمون عندنا الساروت ديال القصر. السلام عليكم. ما تخلعوش إلا سمعتوا القصر كله والأطماع ديالو في الدنيا. القصر بالنسبة ليا عبارة عن حفرة في الجبل مساحته 10 متر مربع، وكتخول لي الملجأ في أقرب نقطة من الولاعة ديالي. مستحيل نطرقوا لهذه المنطقة بلا ما نتكلموا على الخصوصيات الجيولوجية ديالها. التضاريس هنايا منحت اصطياد مجموعة من الكهوف الطبيعية، ولهمته أنه يحفر كهوف أخرى عند الضرورة. وكيف ما كان الحال بالنسبة لتيفنيت، مكنت رياس من الاستفادة من هذه الكهوف كمخازن للمعدات ديالهم على مقربة من المصايد، وكيرجعوا عند وليداتهم في المساء للدوار خفاف ونقيين. وحتى الشط ما نجاش من الجيولوجيا الفريدة ديال المكان. على مر العصور وبفعل التعرية تكونات ممرات تحت الصخور اللي كيتخللها الماء وكيرتفع على حسب حالة البحر إلى عشرات الأمتار. ولله في خلقه شؤون. صباح الخير عليكم. ما فقتش بكري اليوم، مي سي با غاف. قالوا لي الناس راه حنا جينا هنا نقلبوا على سرقانه، ولكن قالوا لي راه ما كايناش. انا بانت لي الصفاوه، غادي نمشي نجرب. واخا هكاك غنمشي لشي بوان تما غادي نجرب. في هذه المنطقه هذه الناس كيصيدوا بواحد الطريقه غريبه. غادي تشوفوا من بعد بان الماء بعيد على لافاليز بواحد 2 ولا 3 متر، سو كي نو بيرمي ان نقلبوا الكسبه ونجروا من التحت. الناس تيقولوا هنا كيجروا بحال هكاك بهذيك الطريقه بالكسبه مقلوبه لتحت باش لو لوغ ديالهم، حيت هنا كنصيدوا على سرقانه بلو لوغ ارتيفيسيال بلا كويير بحال هذيك الصفيحه ديال الحديد فيها الفيزقه لتحت، و سا بيرمي بهذيك الطريقه بان هذيك لا كويير تبقى جايه لتحت في الماء ما تطلعش لفوق. اي اون ميم طون واخا ملي كيقيس عليك الحوت كتقاتل معاه بهذيك الطريقه، ما كتوقفش الكسبه، كتقاتل معاه بالكسبه مقلوبه، حيت الا مشيتي تهزيتي الكسبه تقدر تدور الفيزقه اللي شاده ليه في فمو وتنطرها ليه من فمو. سوسي دون بار. هاد المنطقه هادي واخا هكاك منطقه خطيره، واحد شويه كيموتوا الناس هنا بزاف باسكو خصهم يزيدوا للقدام باش يصيدوا، وملي كيزيدوا للقدام البحر ما كيجيش بالموجه كيضرب، كينفخ كله كيتهز بحال هكا، وكيقدر يجي موراك ويدفعك للماء من اللور، دونك تقدر ما تردش ليه البال. سي تري تري دونجورو، الناس كيموتوا هنايا بزاف. هاد البلاصه هي الموطن ديال ابو منجل الاصلع لي بيشوف. بقات اون بوبولاسيون تري تري ليميتي في العالم كله. في العالم كله كاين غير عندنا حنايا، كاين غير عندنا في هذه المنطقه هذه، وبعض واحد لو نومبر قليل اللي كاين في الاردن. كانوا 2 محميات، كانت محميه في امسوان وكانت هذه المحميه هذه في امسوان ما بقيتش نتلاقاها بزاف، الله اعلم علاش.
يمكن كثر عليه الناس، مي هذه المنطقه باقا معزوله شويه. اذا باقي شي مواطن تما غادي نوريهم لكم من بعد ان شاء الله، فين كينيدي فيه، فين كيدير العش ديالو. انفان غادي نهبطوا ان شاء الله نقلبوا على سرقانه الا بغى الله سبحانه وتعالى، نمشيو لشي بوان تما نجربوا عليها. ما كانش نمشيو لشي منطقه اخرى نقلبوا على شي حوت اخر نديروا به طاجين ان شاء الله. هذا مكان. توكلوا على الله. السلام عليكم. كما شفتوا دابا انا صوبت القصيبه ديالي باش نحاول نمشي حدا الريس لهيه فهاديك لا بوينت بانت لي الصفاوه. نشوفوا على مولانا الا شدينا شي بياسه. الناس اللي ما كيفهمونيش علاش كنصيد بكسبه صغيوره موليني صغيور تيقولوا لي الماتريال ديال السبينينغ. حنا ملي كنا صغار تنصيدوا بالقصب ثقيل، ما كانش لا تكنولوجي بحال اللي عندكم دابا، وكان نلقاو القصب صغيور وخفيف. دونك ليرني ديسكال والسياتيك ديجا درناهم. دونك جو بريفير انني ملي نكون واقف كنصيد نصيد بكسبه خفيفه بموليني خفيف، باسكو دابيتود كنكونوا جالسين من لافاليز كنصيدوا النهار كامل وحنا كنصيدوا عند رجلينا. الا كان الكسبه ثقيله والموليني بوحدو فيه كيلو ونص، البوني ديالك تيطرطق قبل 12 ديال النهار. لافونتاج بوخو عنده واحد لي دو بانس مهمين بزاف، باسكو حنا تنحاولوا ملي نبغيو ندخلوه للصناره تنخليو 1 سنتيمتر بعيد على الراس باش ما نهرسوش ليه راسو، حيت فيه واحد لي دو بانس مهمين. ملي كيجي الحوت صغير يبغي ياكل كيقدر يدافع على راسو بديك لي دو بانس، ولكن الا جات حوته كبيره تخليه شي يتنفس اوب تدي كلشي. وهادشي اللي كيانتريسينا حنا في هادشي هذا، انا ملي تجي الحوته الكبيره ما تخممش، خصها تلاح عليه بلا ما تشوف. توكلنا على الله يا فتاح يا رزاق يا عليم يا كريم. عاود لي الرئيس كي داير الوقت؟ كاين شي حوت؟ الحوت شويه، الصباح كان شويه. شديتي شي حاجه هاد الصباح؟ شديت على جوج بلاغات وواحد الشرغو. بسم الله ما شاء الله. اخر بياسه كبيره شديتي هنا شناهي؟ اخر بياسه شي بياسه مزيانه اليوم ولا لا اليامات الاخرى، الشهر الاخر. لا هي ما شديت واحد امون فيه 4 كيلو ونص. بسم الله ما شاء الله. امون امونيه فين هنا نيت ولا لهيه في جهه البابور؟ في جهه البابور لهيه. تما بلاصتو. يا بسم الله ما شاء الله. 4 ونص خير. 4 ونص تبارك الله مليح. وعاود لي قول لي شنو هو السبب علاش تتصيدوا بالكسبه مقلوبه بحال هكا لتحت؟
كيقلبها بحال هكا لتحت لتحت. ويبقى يجمع. ويبقى يجمع باش ما ديك الكوريكه اللي جايه باش ما تضرب تجي راسيه، تجي راسيه في الماء، ما تبومبيش ما الفوق. تبقى تسكوسي. داكور. وثانيا على حساب الحوته باش ما كدير لها كتلوحها. هذاك الشيء الا مشات تقاست عليك، الا اتاكات لولور ما كتوقفش القصبه، انت كتبقى تقاتل معها لتحت، كترقز وكدير هاك وكتلوحها. داكور. انت لو وقفتي لها القصبه بحال هكا كدورها في الموطور صافي، راه قول لها سيري. سبحان الله. ايوا هادشي اللي عطا الله ود السيج. وهاد المنطقه انا بانت لي خطيره شويه، انا سمعت بان كيموتوا عندكم الناس هنا البحر هنا صعيب شويه. وشنو اللي صعيب فيه؟ صعيب دابا كاين دابا الجر في الرول، الا جاب الله لقاك في العموره هنا وضرب الجر في ذاك الماء اللي كان راجع من الرول هو اللي صعيب، ماشي ذاك اللي طلع. ذاك اللي رجع دابا رجع ضرب الجرف ورجع تيعمر لهيه ويجي من اللور ويدفعك يدفعك. سبحان الله. البحر محيط ماشي عنده اتساع فين من نفسي كي. ايوا هادشي وداعي دابا هشام. في الاول فاش بديت كنت نصيد عرب السناره التحتانيه بوحديتها، كان كيقيس عليا داك الشيء صغيور، شديت وحده صغيره رديتها للماء وبقى كيقيس عليا داك الشيء كنحس به صغيور. الوغ جو مو سوي دي غنزيد واحد السناره الفوق هنايا نطعمها ونجرب واش الحوت عايم فوق من داك الصغيور. ايفيكتيفمون ضربت عليا هاد واخا ما كبيراش بزاف صغيره شويه، مي ضربت ليا على الفوقانيه، دونك الحوت نورمالمون عايم واحد شويه الفوق. غادي نعاودو نطعمو ونجربو عاوتاني على مولانا. مهم بزاف تجول في المصيد الا ما قاسش عليك، ربما يكون الحوت مجموع في شي حفره. ولحسن الحظ ونتيجه الاصرار شديت 2 قريفحات ديال الشرغو زياده على المعيزه، ولكن بصراحه الشرغو هو المفضل عندي في الطاجين. هذا هو المكان اللي قلت لكم كيعشش فيه ابو منجل الاصلع، بحيث الحافه الصخريه ما كتسمحش توصل الاعشاش ديالو لا من التحت لا من الفوق. المفاجاه غير الساره هو انه ما لقيت حتى شي زوج من هذا الطائر. هذا ما كيعنيش انه انقرض، ولكن كيعني انه كتر عليه الانسان في هذه المنطقه ورحل لشي مكان اخر اكثر عزله. كنوعدكم اني غادي نجري التحريات الضروريه. هو الخير اللي جاب الله سبحانه وتعالى اليوم. ارتاحوا نوريكم كيفاش ديروا الطاجين ديال الحوت. الو باش نديروا الطاجين ديال الحوت، اول حاجه واهم حاجه هي الشرموله. خصنا نخليوه يشرب هاد الشرموله شويه، لو ماكسيموم كان افضل. لما خليتوه في العطريه
تيتنسم مزيان وتطلق النسمه ديالو في الطاجين. صافي ما بقى لينا الا نشعلوا الفاخر، باسكو الطاجين ديال الحوت هو اللي على الفاخر. خوتي خواتاتي صباح الخير عليكم. كاع هادشي اللي شفنا حتى لهنا انا اللي كنديكم تشوفوا في المصايد اللي كنعرف واللي كنصيد فيهم. اليوم بحالي بحالكم غنكتشف. حنا هنايا في واد ماسا اللي اول مره غادي نمشي نجرب في واد ماسا انني نصيد على البلاك باس. اوغوزمون البارح اتفقت مع السيد كنتسناو غادي يوصل من هنا لحظات غادي يجي لعندنا من اكادير باش هو بروفيسيونيل حرفتو هادي فايت مصيد هنايا وغادي يديني انا وياكم ان شاء الله ناخذوا شي سمكه تما ديال البلاك باس. لو باس ا غراند بوش. نتمناو من الله سبحانه وتعالى نوريكم داكشي اللي بغيتو تشوفوا. السلام عليكم. هو يمكن هو هذا اللي جاي. Réglé comme une horloge. Salut Hicham. Comment ça va, Hubert? Ça va? Et toi, tu vas Tranquille, bien? on se fait la visite. Ça va? Ouais, Tout va impeccable. bien? Ouais, ravi de te Alors, rencontrer. prêt pour notre escapade? Ouais, en espérant que ça marche quoi. Inch'Allah, Inch'Allah. Inch'Allah. Et tu crois que les conditions sont bonnes là? Ouais, c'est plutôt pas mal, mais on va se dépêcher pour éviter que le soleil monte trop haut et que le poisson soit moins mordeur. Donc on va aller directement sur le site et puis Chiche, allez, go! c'est Go, parti. go, go! On va essayer de faire du fish. C'est par là? Et voilà Hicham, c'est par là. C'est ton spot secret? Et ouais, c'est le spot Tu vas secret. nous le dévoiler aujourd'hui? Je vais vous le dévoiler, mais bon, en espérant qu'il reste quand même suffisamment secret pour pas qu'il y ait trop de pression pêche dessus. Puisque c'est des spots qui sont très très petits. Et donc l'équilibre est très fragile. Et si on arrive à mettre trop de pression de pêche sur un spot comme ça, on va déséquilibrer. Le poisson va avoir un comportement alimentaire qui va changer. On va avoir des problèmes de reproduction et puis les populations vont diminuer. Et sinon, ton métier, c'est pas la pêche? Non, mon métier, moi, c'est pas la pêche. Je suis dans la région de Stoka ici pour l'agriculture. Donc c'est une zone très très agricole. Oui. Et du coup, bah, voilà, je profite un petit peu des avantages de la région le week-end quoi, pour Très se bien. détendre un En petit tout peu. cas, aujourd'hui, tu porteras la casquette du guide de pêche, Avec ton plaisir. ami et 40 millions de Marocains. Avec plaisir, Hicham. On y Et va? voilà, on y va, c'est Vamos. parti. Hop, attention au piquant. Et voilà. Je te laisse découvrir le spot. Oh oui! Subhanallah. Voilà. Subhanallah. Super petit spot de pêche, très préservé. Magnifique. Ah, tu as une tortue ici. Ouais, il y a beaucoup de tortues dans l'eau de Massa. Puis Ah, avec là, toute une... Regarde, il y a des baby bass là-bas. Ouais, exactement, voilà. On voit les petits baby bass là-bas, donc ça, bah, ça veut dire que ça se reproduit, donc ça, c'est des super bonnes nouvelles. C'est excellent.
Ouais. Vas-y, vas-y, vas-y. Il est beau, hein. Putain, il voulait pas mordre, quoi. Garde-le dans ta main. Oh. Ah, prends-le par la bouche, sinon ça les abîme. Oh, bismillah, masha'Allah. Voilà, un basse à grande bouche. Enfin, quand est-ce que tu m'as dit qu'il a été introduit au Maroc? Dans les années 60 à peu près. 60, ce sont des espèces qui sont D'Amérique du Nord. Ouais. D'Amérique du Nord, Ouais, du Canada. Et c'est un poisson, en fait il a été introduit dans le barrage Bentashfin. Et avec les crues, il a fini par se retrouver dans l'oued Massa. D'accord, c'est les crues qui l'ont ramené ici. Quand le c'était- barrage déborde, ensuite, c'est comme ça qu'ils sont arrivés ici. Bon, on va le laisser revivre tranquillement. Et voilà. Ils sont pas très actifs en surface, franchement je vais essayer de changer un peu de stratégie. Hey, hey! Ça va? Black Bass! Comment on a petit? Il est parti! Merde. Il est parti! بالسيف يمشي لك السيشان. Hey, تعامل انت معاه بحال شي حوته في البحر. Ça va? ملي كتفيريه كيمكن لك تعطيه راس القصبه باش تتعامل معاه وتقتلو بالقصبه. غير حنا اليوم في الواد والحوت بحال البلاك باس ما يمكنلكش تعطيه واخا غير سنتيمتر ديال الراحه، خاصك تبقى مشنقو حتى تشدو بيديك. Et tes méthodes d'animation des leurres par rapport aux leurres justement? Ça dépend. Est-ce Alors, que- soit tu as les méthodes d'animation par rapport au leurre. Par exemple, celui que je suis en train d'animer, c'est un stick bait. Hein? On appelle ça une animation en walk the dog. C'est des choses. C'est les Anglais ou les Américains qui ont inventé ce genre de leurre. Mhm. Les leurres, ceux-là, ils nagent en zigzag comme ça en surface, mais il y a des périodes comme là où on voit qu'une animation trop rapide, finalement, c'est pas ça qui déclenche la touche et que celui-là a mordu sur des animations extrêmement lentes. Faut le laisser Donc, se décider. Voilà, il faut, en fait, les animations, il faut les adapter en fonction du leurre, bien évidemment, Mhm. et de l'état des poissons aussi au moment où on pêche, quoi. D'accord. Donc si je résume, c'est le leurre qui va nous dicter un peu la façon La de façon l'animer d'animer, et en même temps On adapte, selon l'humeur voilà. On du adapte, poisson voilà, pendant exactement. une période exactement. précise. Très bien. Tu vois, il était vraiment dans le trou. Un joli petit black encore. Je vais le faire passer sur la carte. Hop, Hey! voilà. Les basses de Massa. Il a une inflammation Je sais des... pas pourquoi. Ouais, peut-être à cause du taux de pollution. Ou de sel, ouais, parce qu'il y a pas mal de sel. Quoi. Ouais. Et d'où vient le sel ici? C'est le sel marin qui remonte. D'accord. Ouais. Et ils peuvent vivre dans ces conditions sans problème? Là, c'est encore vivable, mais plus bas, plus on se rapproche de la mer, moins c'est vivable. D'accord. Il faudrait qu'il y ait vraiment une grosse pluie hivernale pour... Il est magnifique ce poisson. Ah, il est beau, il est beau. Il est juste magnifique. Il est en bon état, celui-là. C'est un très beau poisson. Il va revivre. Allez, c'est parti. Il grandisse encore un peu et puis on va le rattraper. On en a eu deux maintenant, et comme on dit, Jamais 203. chiche Allez. pour le troisième. Tu vois, c'est ce que je te disais tout à l'heure, la touche a eu lieu sans animation. C'est-à-dire que le leurre est tombé et à la coulée, le poisson l'a ramassé. Est-ce que c'est un poisson
territorial. Ça veut dire. Ouais, très territorial. D'accord. C'est-à-dire à partir du moment où il établit sa zone, souvent proche d'une berge, tout ce qui va s'en approcher va être attaqué, même si c'est pas pour, C'est pas pour même si c'est pas se pour nourrir, manger. Exactement, pour protéger son territoire. exactement. Voilà. Voilà, ici en fait, ce qui se passe autour de l'Oued Massa, c'est que c'est une des seules résurgences d'eau douce dans la région. Et donc il y a des pompages qui sont effectués pour l'agriculture vivrière qui est tout autour de la vallée. Et le problème ne réside pas vraiment dans les pompages, mais plutôt dans les amendements en azote qui ensuite par le drainage vont se retrouver dans l'Oued Massa, Exactement. faire monter le taux d'azote et donc atrophier le milieu avec des algues et des choses comme ça. C'est là où il y a effectivement aussi une certaine vigilance à avoir. Donc on a plus à avoir peur de l'être humain que du black bass. Exactement. J'ai préparé le matériel parce que bon, le soleil sort, donc ça va commencer à chauffer, la surface va se réchauffer, le poisson va commencer à partir voilà, soit dans la profondeur, soit sous les branches. Et malheureusement là, depuis le bord, on ne va plus arriver à les atteindre. Donc du coup, avec le petit flot de tube, ça va nous permettre de vraiment s'approcher du bord et d'aller chercher sous les bambous, sous le feuillage, là où les poissons se tiennent pour essayer de déclencher deux, trois attaques. Excellent. Chiche. وبعد ما شكرنا أوبير على هذه الجولة الرائعة، الوجهة الآن الصح ودائما في أعقاب سمكة سرقالة. ما يخدعكمش جمال الطبيعة، خليو الحواس ديالكم كلهم في حالة يقظة، بحيث الوصول إلى المصيد في بعض الحالات يقدر يكون هو أصعب حاجة في اليوم ديالكم. هذا المعبر كيعيطوا ليه الاهالي الصراط، اولا حيت الواحد ما تيأمنش على روحو حتى يتخطاه، وإلا عبرتي راك في الجنة. حنا دابا في الصح،
هاد البلاصه اللي جالسين فيها سميتها الطابله، باسكو الا شتيها من الفوق بحال شي صخره مدوره كبيره، بحال شي طابله ودايرين لنا الدرجات باش كنوصلوا ليها، سو كي نو بيرمي نقربوا شويه للفندق، كندخلوا شويه في البحر. دونك غادي نجرب دابا. جربت البارح في القساعه على السرقانه بلوغ ارتيفيسيال، سا غيان دوني. نجرب هنايا دابا نشوف على مولانا. ابخي جبت معايا شويه ديال الطعمه، بانوا لي واحد الحجيرات اللي فيهم بوزروق، نقدروا نقلبوا على الشرغو ولا شي حاجه ونتوكلوا على الله سبحانه وتعالى. حاجه مهمه بزاف، بحال هاد المناطق رائعه، حرام نجيو نلقاو الازبال ونلقاو الدنيا موسخه بحال هكا. حنا كنوصلوا غير بكشيفه لهنايا، صعيب لاكسي، صعيب بزاف. شفتوا منين نزلنا من الطريق، دونك الناس اللي غادي يجمعوا الزبل ما كيوصلوش لهنايا، خصنا حنا نجمعوا هذاك الزبل. الله يرحم الوالدين. ميرسي. كما شفتوا دابا تنلونسي قدام هذيك الصخره الكبيره اللي عندنا الوصل ليه، باسكو من غير بوزروق ولي بتي تروك يكونوا لاصقين فيها وكيجي الحوت ياكلهم، كدير ان اوبستاكل هي لو كورون ديال الماء اللي جاي من الداخل. فوالو فينالمون ما تيتبعهاش نهائيا. جو في اسيي لو لوغ سوبل، ولا ما صدقاتش نمشيو نجيبو الطعمه. عليه ثلاث ايام هادي ما دخلنا للدار، بوخو سخف مابقاش قادر مسكين. سا ديرنيير جورني على مولانا. صغيور صغيور شخي خير من عينيه. اش قربك لهادشي انت؟ اش قربك لهادشي؟ اش قربك؟ واش انت واكل بوخوه كتسوى درهم؟ اش من درهم؟ 3 دراهم ولا 4 دراهم بوخوه تدير. من عينيه. وهذا ما بغيناش نكرفسوك. ما تخلعوش الا شفتوني كنهضر بوحدي. هاد السكيزوفرينيا كاينه في كاع الصيادة اللي كيصيدوا في اماكن خاويه بوحدهم. خاصك تونس راسك، كتولي كتناقش مع الكسبه مع الحوت، كتحلف على شي صخره الا عكلاتك. صباح الخير عليكم. حنا دابا في ميرلفت، حنا في هاد القلعه هذه اللي كانت مثابه تكنه، بناها المستعمر في عام 1935، وكما قلت لكم اللي هي احد رموز هذه المدينه. ميرلفت بالنسبه لي هو يا ليت الشباب يعود يوما. كنا كنلتقيو هنايا مع مجموعه الاصدقاء اللي فيهم مغني مشهور دابا، اللي كاتب كبير او صحفي الى غير ذلك، وكنا كنعيش وودستوك اللي ما عشناش. اللي ما كيعرفوش الناس بزاف على ميرلفت هو انه كان قبله للرواد ومتتبعي حركه الهيبيزم اللي عرفتها الستينيات وسبعينيات القرن الماضي، وكانوا كيلقاو هنا المناخ المثالي 300 يوم صيف في السنه للاستفاده من البحر والهدوء السائد، زياده على الامن والامان اللي كيوفروه الساكنه ديال المنطقه بفضل اللطف ديالهم وقابليتهم على الانفتاح على كل الثقافات.
السلام عليكم السي مبارك. بخير اخويا لاباس. على سلامتك. اش كلشي مزيان؟ صحة مزيان. الحمد لله اخويا بغيت انت بخير؟ ولين الدار كلشي بخير؟ وفين؟ حنا غبرت يعني اخويا. اخر مره لقيتك كتسارح د الفارو في برباس. ما تيسير هذيك شهر 11 هذيك. اييه كنت بخير بعدا. تفرجتوا شويه؟ بخير لا لاباس الحمد لله. بخير. داكور. كيما دايرين محميه هنا وداك الشيء على حساب دابا الشباب وداك الشيء ما بقاش بزاف. والله الا فين هو الحد ديال المحميه فين كاين؟ المحميه كاينه من حد جهه اكلو غازروزكوان اللي كيتسمى حتى الجزيره. عبد الله غادي يمشي اكومباني. سي عبد الله السلام عليكم. كيفين اخويا؟ هشام اش اخبارك؟ كلشي مزيان؟ واجد؟ مدي السنانر؟ مدي ان شاء الله. سلموا لنا ونتوكلوا على الله سيدي. يلا يلا سيدي ان شاء الله. بسم الله. الله يرحم الوالدين. الله يحفظك. يلا دابا كنتو كويسين. الله يجيب يلا التيسير. بصحتكم. يلا سي عبد الله. تهلا بالله. السلام عليكم. بسم الله. شاطئ فتيسة. هذا الشاطئ ما كانوش الناس كيعرفوه بزاف بحكم ان الوصول اليه كان صعيب، وبفضل مشاريع فك العزله تصوبت له الطريق ولو بيست، وبداو العائلات كيجيبوا وليداتهم يتبحروا هنايا. اما الصياد فبالطريق ولا بلا طريق كيوصل للمصيد. جاب الله واحد الصوله. جاب الله واحد الصوله هذا يلا دينا الحمد لله. جاب الله واحد الصوله. مشي دابا نحطوها في السله ونجربوا عاوتاني نتوكلوا على الله نشوفوا عاوتاني اش كاين. بسم الله. نحطوها دابا في السله وندعموا على الله عاوتاني. كاين شي الرئيس ما بارد. الحمد لله. الحمد لله. ما تنشد القميمه تلقاه كارم هذا كيجا. هاك الشيء اللي كان حتى انت ما راش حتى انت شويه راه مغلوق شويه الماء. شويه مغلوق شويه. عرفت انا متى تبان لي تتقلب الموجه راه كيبان لي نقي. وحنا بغيناه يصفى باش على الزريقه على مولانا زريقه. شي ملكه. لا بلاصه معروف زريقه. لا بلاصه معروف زريقه. هذا هو البحر. راه مرات يعطيك مرات تضرب دويره مره ماشي ديما الفراجه. وهذاك الشيء اللي كان دباك. مره العيد مره عيشوره. والله والله. شوف راه خو دابا البحر. شوف خو على ديك البلايصه. انا نهز قصيبتي وغادي نمشي نجرب شي تجربه لهيه في ذاك الحفيرات اللي لهي تما. لا سير على الله. انا نمشي لك قدام ديالك قدام لهيه موراه. موراه. انا بات لي هذيك الحجره اللي لهيه. سير على الله. سير انت جرب على الله. جرب على الله ما تعرف. على مولانا. هو جرب على الله ما تعرف. على مولانا. جرب على الله. يلا توكل على الله. مناظر هذا فين جالسين هاد الناس. ونطلعوا نسلموا عليهم. السلام عليكم. عليكم السلام. ها واحد ضيف الله. مرحبا. الله يبارك فيك. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم بنتي. كي دايرين؟ الحمد لله. نجلس حداكم. ريح. الله الله. هو كي دايرين؟ بسم الله ما شاء الله على هاد البليسه عندكم هنايا.
الله يبارك فيك. هائل هادشي رائع بسم الله ما شاء الله. والله الا منظر واعر زوين. داكوغ انا راه كنت دايز غادي نمشي ندخل ديك الصخره لهيه من قبيله وانا كنشحت من تمايا اللهم لك الحمد والو. ما عرفتش هاد السيمانه تلاقينا منزله ولا الماء بارد بزاف ان توكا. ما عرفتش نتوما واش صيدتوا ولا لا. صيدنا شويه في الصباح والبارح. هذيك البلاصه اللي مشيتي ليها بعدا راه هذا هو الخطا اللي تنوقعوا فيه. تيخص تكون عارف التيران. ايه بيان سور انا جيت عندك. تما هذيك البلاصه كتضرب فيها المعزه غالبا هي اللي كتضرب تما والليمون. مؤخرا نقص فيها شويه الحوت، وهذه البلاصه هذه اصلا هي مشهوره بالنوع ديال البوشوك. بالشوك البلايص هذو كلهم ولكن بالجزر. ولكن كما قلت لك ملاحظه يعني ملاحظه ان الحوت نقص في جميع المناطق. وعلما ان هذه البلاصه عندكم نتوما راه محميه. فعلا هي محميه ولكن التطبيق ديال المحميه راه ما كاينش، ما مطبقش. مازال. وراه مرة كدور شي بركه رباني ترى الصباح هذا راه شد واحد الزريقه راه كاينه تما لتحت هذا السي ابراهيم. اللهم بارك. كاينه حمونا الصباح. اي واحده مولود جيبها السي ابراهيم صورات. نجيبوها. هي ورينا السي ابراهيم. الله يرحم كاينه والديك. هي وكاينين هاد الشرغوات. المهم البركه ديال هذا النهار هذا. لا انت ما خرجتيش ما صيدتيش. سبحان الله. وراه دابا بسبب ديال بسم الله ما شاء الله. تاع الصباح. بسم الله ما شاء الله. ضربنا وحده قل منها البارح. قل منها بشويه. هذا ديال الصباح. هاك عمي قولوا تبارك الله. الملكه بسم الله ما شاء وكاينين الله. هاد الشرغوات هادو. هذا ديال الطاجين. هذا ديال الطاجين واه. ماشي ديال اليوم ديال الطاجين. ديال الطاجين. هذه راه ديال بسم الله. فين هو الطاجين الغيز هادي؟ فين هو خصنا نديروا اكبر طاجين في العالم عرفتي؟ الفريرين راه واحد الجلسه عندكم بعد لا اله الا الله. مانيفي. غيدخل الفريرين لا هذاك. اله الا الله. عندي مزيان قدك في الثقل. بسم الله ما شاء الله. الله يرحم والديك. شكون غيمشي معايا يوريني لتحت يفسريني لاكغوت. تفضل. سير السي ابراهيم. يلا سيدي يلا. فريرين ديال الخبز وديال الحوت. وطيفي حتى الحلوه هذا اللي بغيتي. ايه كلشي. كما شفتوا معنا هذا الاسبوع انا سوفير د لا ميتيو. الظروف ما كانتش مواتيه باش نشدوا البياسات اللي كنا بغينا في دوك المناطق، ولكن وريناكم فين تمشيو. حاولوا نتوما تمشيو تجربوا حدكم. نوعدكم بحاجه واحده الاسبوع المقبل والحلقه المقبله نوريكم فين تقدروا تاخذوا حمام سباحه بحال هذا بخلفيه بحال هذه. وان شاء الله المغامره الكبرى غادي تبدا. غنديكم مناطق ما كتوصلش لهم حتى الطريق. وجدوا القصب مديو السنانر ويلا نمشيو نشوفوا داكشي. هكا الراس